هذا البطبوط اللي حضرت معاكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالي شهيوات رشيده. اليوم غنحضر معاكم بطبوط بطيبيطات صغار، غادي نعمرهم من بعد بواحد الحشوه اللي لذيذه. هادو من الشهيوات اللي كنديرهم في رمضان. دابا ندوز معكم تقديم المقادير مع طريقه التحضير. عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق الابيض او 500 غرام، وهنا عندي 500 غرام ديال السميده رقيقه، او تستعملوا دقيق الفينو او دقيق القمح. انا خديت 500 غرام 500 غرام من نص كيلو نص كيلو. وتقدروا تكثروا الدقيق الابيض تغلبوه على هذا الدقيق الاصفر والسميده رقيقه. عندي هنا واحد 3 المعالق ديال زيت الزيتون، او ديروا زيت نباتي اللي ما كيبغي زيت الزيتون. عندي معلقه صغيره ديال الملح. عندي واحد المعلقه كبيره ديال السكر حبيبات او السكر سنيده. عندي معلقه كبيره ديال خميره الخبز، هاد الخميره الفوريه، وماء دافي لجمع العجين. ودابا ندوزو لطريقه التحضير على بركه الله. عندي واحد الكاس غادي ندير فيه ديك الخميره، هذاك السكر، غنكب عليهم شويه الماء دافي. نحركهم وغادي نغطيه واحد شويه، نخليه تفاعل هذيك الخميره مع داك السكر. ودابا غندوزو للعجين. غندير داك الملح، بسم الله، نخلط. داك الزيت باش كيجي هذاك البطبوط او ميني بطبوط كيجي هشيش ورطب. دابا ملي خليتها تفاعلات غادي نفرغها. ودابا غادي نبدا نجمع في العجين. وندلكو مزيان. دابا مني عجنتها كيف ما كتشوفوا ودلكتها مزيان واحد 10 دقائق وانا كندلك فيها. دابا غادي نغطيها بهذا البلاستيك الغذائي ونخليها تخمر. ونخليها حتى تخمر ونرجع معاه. ها هو من بعد ما خليت هذيك العجين خمرات كيف ما كتشوفوا معايا ضعف الحجم ديالها. دابا غنخرج منها ديك الهواء اللي فيها. ها هو غادي نخدم فوق سطح العمل، راه نقي وننظف.
غنضيف فوق منه السميده رقيقه باش غنقرص بهذا الشكل. بسم الله. دابا غادي نسرحهم بهذا الشكل، نحلو في الثلاك. ها هي من بعد ما سرحتها بهذا الشكل، دابا غنبدا نقطع فيهم في التقطاع على حساب الحجم اللي بغيتو. تقدروا تقطعوا غير بهذا الكاس بهذا الشكل، انا غادي نقطعهم بهذا الطابع، او تقدروا ديروا لهم زلافه بالحجم اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو. بسم الله. هيا من بعد ما شكلت غادي نجمع بسهوله هاد العجين، نحيدها ونعاود نجمعها ونشكلها. بلاطو غادي ندير فيه شويه السميده رقيقه. اما ملي حطيتهم في هذا البلاطو غنخليهم يخمروا المره الثانيه، نغطيهم ونخليهم يخمروا المره الثانيه، وانا غنخليهم حتى يخمروا ونرجع معكم. دابا ملي خليت هذاك البطبوط الصغير او الميني بطبوط خمر المره الثانيه، ها هو كيصبح بهذا الشكل. خليته واحد 3 ساعات تقريبا عاود خمر. دابا غادي نبدا نطيب فيه. دابا انا سخنت المقله وغنبدا نطيب فيه. بسم الله. هاد البطبوط راه كيجي ناجح 100%، وكتقدروا ديروا فيه بزاف الانواع ديال الحشوات، وتقدروا تطيبوا كميه كثيره وتحتفظوا بها في المجمد الوقت اللي بغيتوا تصايبوا كتوجدوه. ها هما من بعد ما شفتهم كيتنفخوا كيف ما قلت لكم، كيجيو رطبين وزوينين. كنبدا نقلبهم على الفاص الاخر ودغيا كيوجدوا. وغادي نبقى غادي على هذا الشكل حتى نطيب كل شيء. وهي في المقله راه كنقدر نطيب واحد الكميه كثيره في مره واحده. ومني كيطيبوا على هاد الجهه وعلى هاد الجهه كنحاول نطيبهم من الجناب باش ما يبقاوش بحال هكا. كندور فيهم. ها هو البطبوط اللي حضرت معاكم كيجي زوين وكيجي اكثر من رائع، وكنديروا به حشوات عديده وكيجي رطب. ها هو كيجي محلول من الداخل. كناخذوا حيته بحال هذا الشكل. بسم الله.
واو، هو هذا البطبوط اللي حضرت معاكم. دابا ندوزو للحشوه. انا غندير ليه هاد البطبوط فيديو مستقل باش نقدروا نستعملوه في حشوات كثيره. ونتمنى هاد البطيبيطات اللي حضرت معكم يعجبوكم وتجربوهم، لانهم كيجيو رائعين وكيستحقوا التجربه. وشكرا على حسن المتابعه، الى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله.